في ناس فاكرة إن التفاؤل إن أنت هتضحك والدنيا مولعة، وناس تانية فاكرة إن اليأس هو الواقعية بعينها، إن أنا بعيش الواقع وبدون مبالغة. وفي النص تلاقي لنا حاجة اسمها قانون الجذب. يعني في ناس كتير قوي اتكلمت عن موضوع قانون الجذب. يقول لك فكر بس والكون هيديك اللي أنت عايزه. السؤال بقى فين الصح وفين الغلط وفين الوهم؟ خلينا نوضح الكلام ده سريعا في الفيديو ده. أولا يعني إيه تفاؤل بجد؟ التفاؤل ده مش إنك تشوف الحياة وردي، مش إنكار برضه للواقع. التفاؤل إنك شايف المشكلة بس واثق إن ليها حل. التفاؤل ثقة مش سذاجة، أمل مع شغل، رضا مع سعي. ربنا سبحانه وتعالى قال ولا تيأسوا من روح الله. يعني ما تفقدش الأمل مهما كان حتى وأنت في أصعب الظروف. طيب ثانيا اليأس. إيه تعريف اليأس؟ اليأس ده مش واقعية. طيب ناس كتير تقول لك أنا واقعي وهو في الحقيقة يائس. اليأس استسلام، توقف، جلد الذات مستمر بشيء مبالغ فيه يعني. تحميل الدنيا دايما فوق طاقتها. واليأس مش ذكاء، اليأس تعب قلبي. وربنا وصف اليأس بوضوح إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. يعني اليأس فقدان ثقة ومش وهم. طيب ثالثا قانون الجذب بقى ونفهمه صح. قانون الجذب ده مش سحر باي ذا واي، ومش تفكير بس، ومش اقعد واتمنى واحلم والكلام ده. لا، الفكره الحقيقيه في ان التفكير لوحده ما بيكفيش، ولكن تفكير زائد سعي في الاخر هيساوي نتيجه. طيب لو التفكير لوحده كان بيغير الواقع، كان كل فقير بقى غني وكل واحد حلم صحى ولقى نفسه وصل حلم اتحقق. يعني ربنا قالها واضحه جدا ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. طيب يعني غير فكرك، غير سلوكك، غير سعيك، ساعتها التغيير هيحصل وقانون الجذب وقتها هيتحقق. طيب الفرق بقى بين الاثنين، بين التفاؤل وقانون الجذب الوهمي. تمام، ركز معايا. الوهمي احنا اتكلمنا عن قانون الجذب الحقيقي فوق، لا هنتكلم عن قانون الجذب بقى الوهمي. طيب التفاؤل الحقيقي امل زائد شغل، سعي زائد دعاء، قبول الواقع وصبر. طيب قانون الجذب الوهمي تفكير بس، تمام، تمني، انكار دايما او انكار دايما، انك تنكر الموضوع اللي انت بتحلمي فيه ده واستعجال بقى انك عايز الموضوع. ايه ده ما اتحققش، ده انا عملت بس ما حصلش. ده كده انت في وهم او قانون الجذب وهمي. طيب التفاؤل مش انك تقول خير ان شاء الله وتقعد في مكانك ما تعملش حاجه. التفاؤل انك تقول خير ان شاء الله وتقوم تتحرك وتسعى. واليأس مش شجاعه، اليأس هروب. وقانون الجذب لو فصلته عن السعي يبقى وهم مريح مش طريق حياه. ما تيأسش بعد اذنك، بس برضه ما تتخدعش. خليك متفائل بس اشتغل كويس قوي واسعى. وثق ان ربنا سبحانه وتعالى ما بيكسرش بخاطر عبد سعى وصبر وما فقدش الامل. التفاؤل دايما قوه واليأس هزيمه، والنتيجه دايما اللي يمشي صح. لو الكلام ده ريحك او قومك كده من جواك وخلاك تفهم الامور بشكل مظبوط، يبقى غيرك اكيد محتاجه اكتر. ارجوك فرود له الفيديو واعمل متابعه وتابعني في حلقاتي الجايه، واشوفكم دايما على خير والتوفيق لنا جميعا، والسلام عليكم.